Personnage شويه. عدوله مروان، هيا اروح عدوله مروان. يعني خير. كاين وشنو bien sûr نديروا فيها بطاقة حمراء في اتجاه واحد les spots اللي حقيقة فيهم une recherche. كاين بحث كبير. فيهم بحث كبير ومواليهم justement راهم يحوسوا عليهم حي او ميت. وهذا كيديروا ذوك publicité تاع ذاك produit. سكارة ما ناكلوش. صحيح. ما تعجبكش publicité ما ناكلوش. صح صح. هذوك premier produit اللي نحكوا عليه احنا le nom تاع la marque bien sûr بدلناها شوية. donc انتم هذه المرة الاولى نبداوها normal. لا لا تبداها normal. نبداوها normal. نبداوها normal. نبداوها normal. نبداوها normal. هنا bien sûr من بعد نسحقوا صوت نسوي، ومن بعد نعيطوا ليندا تجي تقرا لنا le texte phrase فيه واحد 4 secondes. 4 secondes هو اصعب عفسه في السيناريو. صحيح بارك الله. نبداو normal classique عادي منتوج بلادي. عبد روح لي انا عبد انا غني ما نحبش كي تغني ما قدامي. عبد القادر يا بو علام ذاق الحال عليا، داوي حالي يا بو علام سيدي وفع عليا، لو كانت صوني خير. اي والله. الو oui. الو كيف oui تبعتيني وتزيدي تعيطي لي وتقولي لي حقذي كيف؟ واش الزوج déjà لقيتك en attente من قبل، عيط لك برك باش نقول لك جيب لي غزال، هذا ما كان. خلاص خلاص دوك غزال، شكون غزال؟ شكون كاين؟ عبد القادر غزال، كاين رشيد غزال، واحد فيهم. استعرب بك improvisation زادتها يا خويا. خويا السلام عليكم، واش راك؟ لاباس ça va. وين نلقى غزال؟ تحوس على غزال؟ خاص يديروا هكا، وين نلقى غزال؟ انا تبعني راني جاي نمشي زعما خش طويلة سوبير. طويلة راني عنده الحق شوية طويلة، اصبر شوية. راه ما قلتليش يجوني منا. اسمع لي قريب بعثت معك. والله ورا غزال. هذا شوف خويا، حنا يعني عندنا كاع الغزالات في jardin d'ici، y a pas problème. Voilà عندنا رشيد غزال، عندنا لا لوبيا غزاله اللي هي سبحان الله حميصه غزال، هذه ما تاكلهاش كي تكون مع داركم parce que فيها les gaz on sait jamais، on sait jamais. عندنا مايونيز غزال. كاين تاع غزال؟ Oui oui. تاع رشيد ولا قادر؟ رشيد تاع بالشفا. Voilà voilà. انا غزال حبيت فيها. اذا كاين هذه انا وياك، اذا كان عبد القادر غزال ما يماركيش، منتوجات غزال ما تعطيش. صافي الاولى. اسمح لي اسمح لي قول والله، اسمح لي. اداء اكثر من القمه. زدت لك تاع les gaz. وشنو برك la pub فيها 30 secondes، دات فيها 4 jours. هذا ما كان، هذا ما كان. وشنو ماذا بيك من فضلك ما تزيدليش حتى حرف وعاود دوك خليتكم دوك. يعني تاع les gaz هذيك c'est pas. لا دوك معليش يعني ما دير والو، يعني la famille انت تدلبهم. صح صح يا جماعة. دوكا le même texte. صح. بعد ما درنا الطريقة هذه صح، لازم تعطيه لي super énervé. يا جدك حبيت تقول لي، حبيت تقول لي naturel، قول لي انايا، قول لي انايا، قول لي انايا، انا نلعب انا. C'est bon. دوك تفهم. ومدام ليندا bien sûr لازم super énervé. ما كاش من هذا الزوج يريح ونصرف. انا حبيت نرفع هذه وكتيت. ما كاش كيفاش، ما كاش. عمو يزيد ما يحبش، عمو يزيد ما يحبش. نبداوها نبداوها. ما انا نحوس ما كلش منرفي، même عبد القادر منرفي. مهبول تايا عبد القادر ما لقاش بوعلام كاع. طاكسي في صوفيا حبيت راه عبد القادر يا راح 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 وراك راه. ماني منرفي، ماني منرفي، انا منرفي نجري. عبد منتوج بلادي، منتوج بلادي، منتوج بلادي. مستقلة مستقلة شيخه. Séquence deux منتوج بلادي. ما يتبع والو راه. القادر يا بو علام داق الحال عليا، داوي حالي يا بو علام، سيدي روب عليا. ركبوني. الو وين؟ الو وين تتعطي وتتعطي وتزيدي وتبعيني وتعيطيني. واش بيك déjà لقيتك en attente، انا راني رايحة للدار برك تجيب لي غزال معاك، هذا ما كان. شكون غزال؟ شكون غزال؟ شكون غزال؟ معاك مدرس عليه كي عبد القادر غزال رشيد غزال. شكون غزال؟ خويا واش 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 ما تفقش، ما تفقش، اسمع ما تفقش. واسحق وين كاين غزال؟ ما عندي كاع. تبعني اسكت تبعني. والله العظيم شوف اجي منها. امانه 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 تاع غزال تحوس. هيا هيا Bon هيا. عندي لوبيا تاع طوماطيش تاع غزال، قال لي سفيان ما تزيدش، sinon عندي واش نقول لك. على بالي عندنا مايونيز تاع غزال. عندي راشد غزال. شوف شوف باه نقراو هذيك والله اذا كان طلع خدمتها لي ديجا. هيا ما توتواش. واش اذا كاين عبد القادر غزال مي ماشي ما توتش غزال. ما توتش. يا يما كاين هاي زيدوا السفرة كاش. alors شوف la même ما فيش خطره. نريحو كيما انا في ال rythme، رانا في ال rythme، ريح كيما la même كيما رانا la même. باش سفيان سخنت. تبع خوك oui سوبر عاطفي بالعقل. دي لا لا décontracté décontracté. يا عمري على غزال. c'est bon séquence 3 منتوج بلادي سوبر عاطفي. نبدا première. عبد القادر يا بو علام ضاق الحال عليا داوي حالي يا بو علام سيدي رب عليا سيدي عبد القادر خليني ما قدرتش سيدي. الو الو salut ça va هبك تبدلت la voix تاعك من الصباح. على بالي. واش راكي تحوسي؟ واش راكي تحوسي بصباح تعيطيني؟ انا كي تعيطيني يلعب وراك تعيطيني واش كاين؟ عيطلك راكي تعيطيني. ما تزعفش عليا، على بالك عيطلك لقيتك déjà en attente، بصح انا حوست برك نعرف هادو التليفونات يقعدوا en attente، normalement ما تصيبينيش en attente. ياك راك مليح مانيش زعفان عليا. مانيش زعفان، واش تحقي؟ تحق برك تجيب لي غزال. غزاله؟ معليش نجوزوها في خاطر سفيان هذه. شكون غزال؟ كاين عبد القادر غزال وكاين رشيد غزال. في الخير خويا. Tu cherches غزال؟ تبعني. نجي؟ bien sûr تجي. زعما ب sentimental نجي. اروح دير له اغنية يمشي بها اغنية. دي وحده. خويا ça va؟ ملي شفتك حبيت ناكل غزال. الله يسلمك. انا ما لقيتش اما نوع تاع غزال، عندنا beaucoup de modèles. واش عندكم؟ عندنا وراهي اللوبيا، عندنا نوع حميصة غزال. alors là عندنا flan غزال. هذه ناكلوها بالشمع على بالك. oui وعندنا c'est magnifique. عندنا زيت غزال، هذه تنحي الغزال. voilà وحده على بالك. الله يسلمك. عندنا اللوبيا تاع غزال، هذه c'est du nucléaire على بالي. عندنا كذلك عندنا حميصة غزال. تفهم كيف تولي تماركي. عندنا زيت غزال مليحة les massages. voilà وعندنا وكذلك القليانه. القليانه سبحان الله. voilà وعندي les deux، عندي عبد القادر غزال ومع رشيد غزال. alors واش تقول له كان مع رشيد غزال؟ لا لا مازال هبط شوية. عاود هبط شوية. معليش حنا نقعدوا sentimental. هبط شوية باش نقراو. ولا ما تهبط ماشي مشكل. كملها معليش. لما لا مع عبد القادر غزال. لا عبد القادر غزال ما يماركيش. سفيان تقالها. إذا كان عبد القادر غزال ما يماركيش منتوجات غزال ما تراطيش.